السلام عليكم. النهارده باذن الله هنعمل مكتبه شاشه. طبعا لو في اي حد عنده اي استفسار، اي حاجه، اي رسم عايز ارسمها له، باذن الله انا تحت امر اي حد يبعت لي بس في الكومنت. وباذن الله المكتبه النهارده هنشاركوا بيها خطوه بخطوه بالتفاصيل، وباذن الله ربنا يسهل في حاجات جديده برضو تانية. تابعونا وباذن الله هكون عند حسن ظنكم. السلام عليكم.
Yeah.